오빤 강남스타일. عمي احمد، بزاف الناس تعرف عمي احمد، عمي احمد، بس انا ما تعرفش عمي احمد بوصوف وقتاش مولود وقتاش وين مولود. بارك الله فيك سي توفيق، شكرا وشكرا للطاقم نتاعك وشكرا ثاني المؤسسة نتاع الشروق. ما ننكرش باللي الشعب الجزائر والله غير نجيبوها de frontière à frontière ولا معروفين. لماذا؟ انا خاطرش خدمت للجزائر وخدمت المؤسسة اللي انا كنت منتمي ليها. انا من صغري اولا راك تحوس على الزيادة تاعي، زايد 25 فيفري 38، باقي لي شهر ونص وندير 75 شهر ونص ان شاء الله. زايد في تيغنيف، تيغنيف ولاية تاع معسكر، c'est une دايرة وكدين دايرة importante، هي la plus دايرة la plus importante تاع الولاية تاع معسكر. ال primaire قريتو في تيغنيف. ال secondaire رحنا للل lycée تاع معسكر. معسكر كانوا فيها deux lycées pas plus، lycée des garçons درك راهم يسموه lycée جمال الافغاني، ال lycée jeunes filles، البنات يروحوا لذاك ال lycée والذكور يروحوا للل lycée des garçons. انت في الصغر تاعك انت قبل ما تنتقل للسلك الامن الوطني واش كان يشتغل عمي؟ لا انا من بعد وليت نخدم مع خويا كان عنده تجارة، هو يدير la confection، وعمي denrées alimentaires، grossiste denrées alimentaires، ماشي grossiste صغير. لكن خويا هذا خويا ثاني استحمد يخدم la confection. كي جات المصيبة، ماشي جات المصيبة، كي جات الثورة هو ولا يجيب les canadiennes، ما نعرف لا تحسو qu'est-ce que c'est que les canadiennes، هذوك اللي كانوا كبار هما هكذا كبار من تحت قطن. d'abord les canadiennes يديروهم puisque بلاد تاع ثلج، يقولوا canadiennes، هذو يجيب les canadiennes ويجيب بعد les sous-vêtements ثاني بالقطن، تريكو قطن وسرو caleçon long قطن، ويزيد يجيب les Pataugas. النهار الاول الكور ولا l'armée ولا فرنسا ما كانتش فايقه بهم، ماش حايره فيهم. لكن حنا tellement الحالة كانت مليحة وكانوا يجوا الاخوة يفرحوا كي ندعموهم، والناس الشعب كان. انتم هذا كنتوا تجيبوهم تمدوهم للمجاهدين ذاك الوقت؟ لا نبيعوا لهم، ماشي لا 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 نبيعوا لهم خاطر كان l'intermédiaire. ايوا حنا نعرفوا هذوك اللي يجوا يشروهم علينا، انا عارفين وين راهم مداينهم. هذه كاينه هذه. les prix bien sûr قال رانا دايرهم للاخوة ما تربح معاه شوية، y a toujours bien sûr تخلي un prix. كاين عمي grossiste. كان هو اللي يجيب السكر ويجيب القهوة ويجيب ثاني. ذوك كنا فاهمين الناس اللي دايرين الحوانيت على برا في الدواوير ونعرفوهم راهم متدايين. الا تعرف باللي موالف كان يدي les comptoirs سكر، يولي يدي زوج قناطر ولا يدي، donc تفيق وراه رايح. تروح. راهي باينه، راهي باينه. ويزيد يجي ويقول لك او مسلمين عليك ولا معني لك. ما لكش كاع نكونوا. لكن في واحد الوقت، هذه نحكيها لك ثاني، ماذا بين واحد مجاهد ثاني لا من هذا، عنده commerce على برا، هو على برا مسكين، ولكن فاقت به فرنسا. البيعة جات له فما في الحانوت حلا عندنا، عند عمي، فما عمي جاتو فما البيعه. قالوا له الجدارميه راهم عقبوك، راهم يحوسوا عليك. حنا قلنا له خلي السلعة وهرب، روح تروح برك. ما شاف فينا، قالنا والله ما تخافوا والو، كونكم هانين، ما تخافوا والو، هذه بالقطاع، ما تخافوا والو، اني عارف واش ندير. و démarra مسكين راح، لكن في الطريق لقاو له الجدارميه، كانوا يحوسوا عليه وجايين، هو رايح مسكين. كي لقفوه خاف لا يبيع، لا يغبنوه، يضربوه ولا، جبد ما تعرف موس كبير، جبد فمه وذبح روحه sur place. ما ذبح روحه sur place، كي ما قرحت على حد، ما كان حتى والو. نزيدك، انا عندي زوج خاوتي، منها هذا اللي يبيع ال canadienne. Canadienne هذا فاقوا به ثاني هو، ما اللي فاقوا به داته فرنسا في 57، داتو فرنسا فما ما زدنا شفناه. صبنا العظام نتاعو عاد، حتى وراونا العظام نتاعو في 62 في الاستقلال، كي استقلنا عاد اللي علمونا، قالوا لنا ودي ها هو راه، ها قتلوه، ها هو راه مدفون. روحنا فتحنا القبر تاعو ونقلناه دخلناه في. اما الاخر يسكن على برا، خويا الاخر يسموه الهاشمي، اللي سميت عليه الهاشمي، سميت عليه الهاشمي. هذاك سكن على برا، هذا كان مركز. هذاك نهار اللي داوه ما بان للان، لحد الان ماناش عارفين هو وين لحد الان. c'est-à-dire باللي الحمد لله يا ربي عائلة ثوريه، ما كاش ما خدمنا على هذه البلاد. وانا تربيت باللي بلادي بلادي. انا كي زدت كبرت عقليتي جات في الاستقلال، كاين l'armée وكاين la police، يا ندخل الكاسكيطه. حبيت الكاسكيطه. يلا من خلال الثورة علمتك حب الوطن واخترت دير في الكاسكيطه، يا بوليس يا armée. تخلينا يا خيرت، دخلت la police، دخلنا في la police في معسكر. لكن qu'on le veuille ou non، faut pas même نمحو كاع الناس les anciens policiers اللي صبناهم فما في ال commissariat. D'abord في معسكر كاين واحد يقولوا رزقي، قتلته فرنسا، هو كان بوليس في وقت فرنسا، mais كان اتصال وكان يعاون مع المجاهدين. فاقوا به، ونهار فاقوا به قتلوه. En tous les cas حنا دخلنا et on a pris c'est un défi، fallait relever le défi باللي l'Algérie ما طيحش. واش من العام؟ هذه في 62. 62 عم احمد دخل la police. Direct دخلنا وبدينا نخدموا بشوي بشوي بالعقل. الحمد لله بدينا نتفاهموا مع هذا، قلت لك اللي خلت les cadres اللي خلتهم فرنسا، بداو يعلموا فينا. الصباح تروح تخدم، العشية يديروا des cours، الغدوه يضربوك يعلموك ال dactylo. فبداو يعلمونا كي ت rédiger procès، كي دير، كي تسمع واحد، علمونا في الخدمة تاع العمل تاعنا كاع. تعلمنا وبدينا نخدموا. ضربت فيها انا بالك 4 سنين ولا 5 سنين. كان واحد ال commissaire central تاع معسكر يسموه مقداد الحبيب، ما عرفت على راه حي ولا ميت. الله الى راه حي الله يذكره بالخير، ولا مات الله يرحمه. هذاك شافني باللي شوية نسلك راسي، كي نسلك راسي طلعني من عنده وليت secrétaire particulier نتاعه، وبدينا نخدموا. Et après الجزائر تاعنا، l'administration تاعنا حلت les stages، حلت les stages. Le premier stage رحنا في 300 trois، داروا stage تاع brigadier، premier stage تاع brigadier. l'Algérie a besoin de 300 brigadiers. روحنا دخلنا درنا ال concours وربحنا فيها معايا لازوني محمد، لازوني محمد. Bon درنا stage، ولكن في ذاك stage، au milieu de stage قسمونا، قال لك حنا ندو نستحقوا غير 150، و150 الاخرين يرجعوهم لل service تاعهم. 150 حنا ربحنا. كي ربحنا ما فما ما stage تاع بالعباس، نصيب روحي muté في توغورت، muté في توغورت. رحنا لتوغورت، توغورت النهار الاول تقلقت، قلت هذه توغورت، هذه البلاد وين جات ومين نفوت؟ وما عرفت لهاش الطريق. تا جيت هنا للجزائر، والجزائر قال لك تقبض ال train وتروح توصل، ما توصلش قسنطينه، توصل للقرزي، ومن القرزي تعاود تقبض ال train تروح حتى لبسكره. ومن بسكره تزيد تقبض ال train توغورت، خاطر توغورت c'est la limite، السكة الحديدية تحبس في توغورت. هذه حاسي مسعود كانت ال matériel تاعها تديه هذه ال SNTF توصلوا حتى لتوغورت. من توغورت كاينه واحد la compagnie يقولها Compagnie algérienne de transport، هي اللي ما فما تدي كاع هذا ال matériel توصلوا لحاسي مسعود. بدينا نخدموا في توغورت، ولكن في توغورت ما كانش y a rien، y a absolument rien، ما كان والو، ما عندك ما دير. انا ماذا بيا نحوس ن provoquer بالك حاجة باه نلهى فيها. واش يقولوا لي الشعب فما؟ يا عم احمد يا ودي اعطينا العافيه، ما تدخلش روحك، اعطينا العافيه. والفوني ووالفتهم، d'autant plus ما كاش حتى، c'était un secteur militaire. غير تفوت بسكره تدخل، يقول واحد ال village صغير يقولها ستيل، اماش، جامعه، مغير، عاد ما توصل توغورت. donc ما فما من جامعه ولا من ستيل ولا ما فما secteur militaire. غير تفوت بسكره secteur militaire كاع فما. مساكين ما عندهمش كاع l'état civil. L'état civil يقولوا هذا SNP، هذا محمد بن محمد، هذا حما، كثر حما، هذا حما، هذا كاع حما. اه غير حما، كاع حما. يجيب ربي كاين deux magistrats، زوج، واحد président، واحد procureur de la République، هادو هما زوج. ثاني تعاملت معاهم وبدينا نخدموا، هما ثاني وطنيين حرين. قال لك نخدموا l'état civil، يلا نبدو. Alors انا bon يجي المواطن، يجي نسمعوا، يجيب لي زوج شهود، يعطيك date زايد في العام الفلاني ولا مع الفلاني، ودوك زوج يشهدوا بلي effectivement زايدين في ذيك، ونصنعوا لهم la procédure، نعطوها لل président وال procureur، بالخف يديروا له le jugement ويعشي داير، ينجم يصنع carte d'identité، يصنع عنده extrait naissance من بعد. سمعنا تماك ساهمتوا باش خلقتوا l'état civil، الحالة المدنيه. عما هذه بدينا كي هكذا tellement alors وليت نحبهم ويحبوني ولا يحبوني. واحد النهار كانت عندهم deux équipes تاع football، deux équipes تاع football، وحده تاع يقولوا لها مجاهريه. هما المجاهريه qu'est-ce que c'est؟ Les types blancs، البيوضه اللي جايين من باتنا، جايين من قسمطينه وجايين. وكاين ولاد البلاد شوية سمرين، ها un peu bruns، ولا هذوك ولاد البلاد، والاخرين جاي قلت لك من جم قسمطينه، من باتنا، من le nord كما يقولوا. الولايات الاخرى. وهما عايشين. Donc عندك كاين équipe تاع هذوك و équipe تاع ولاد البلاد، mais كي يتلاقاو ثاني هما ما يتفاهموش. عمر ال partie ما كملت والو، l'arbitre ما يجيش، يخاف، والو. انا واحد النهار داير la sieste، قاعد في دار فما في الدار، حتى يجي ال maire. ال maire يحوس عليا وناس اخرين من ال staff نتاع ال maire. اه يا عمي احمد، لاباس؟ واش راكم؟ لاباس؟ انا مستحقينك، خير ان شاء الله؟ او دير واحد معنا، مستحقينك، اروح. انا خطب حاسب شو واش كاين وانا مستحقينك. رحت معاهم، داوني direct لل stade. ال stade حتى نصيب واحد زميلي يقول له تبي بالقاسم. اما لا، قلت له انت اللي بعت الخيط وكل شيء، parce que انا كنت نتبع البالون، كنت في وهران، كنت arbitre في la ligue d'Oranie. كنت arbitre من قبل؟ درت arbitre في la ligue d'Oranie، إيه. Arbitre في la ligue d'Oranie. قال لهم روحوا جيبوا عمي احمد، هو arbitre يا سيدي. عشيت قلت له هذاك الوقت كنت brigadier ولا واش كنت؟ Brigadier، خلاص brigadier. عشيت فما دخل في ال stade. Bon دروك les équipes روحهم، قال brigadier بغا يدير لنا stade، commissaire كاع كنت commissaire، انا responsable، يا انا brigadier يا انا الشيف تاع توغورت. الرب الكريم، ال commissaire بغا يدير لنا arbitre. الناس خافت، يلعبوا mais dans la limite، la limite. كملت ال partie، ما والله ماني شايف شكون يربح، mais en tous les cas la partie التحبت وكملت والناس كاع فرحانه، الناس كاع فرحانه. يعطيك حتى الحال جا ال 1er mai تاع ذاك العام، تاع ال 1er mai، ما نقول لك في 66 او 67، الوالي تاع les eaux بكري يقولها الواحات، la région كاع تاع وارقلا وهذيك يقولها الواحات. الوالي تاع الواحات كي سمع بيا كاين انا arbitre في توغورت، قال لهم نديروا مقابله festa تاع premier mai، جيبوه. كان شاف الدائرة وكان ال maire، قال له لا لا، احنا ثاني عندنا ال festa تاعنا هنا، festa تاعنا تاع premier mai نستحقوه، هو يقعد هنا ونديروا festa تاعنا، وما خلونيش نروح. نعم، باه نقول لك بلي في توغورت حبونا بزاف. شحال ريحت في توغورت عمي؟ عامين. عامين. ومن فما طرف تجيني muté لوهران، نوصل وهران. يحطوني في Saint-Eugène، درك ما نعرف كيف يسموها درك بالعربية في وهرنا، حطوني في Saint-Eugène. انا طحت في Saint-Eugène، جات la foire في وهران. في وهران يقولوا la foire، وحنا pour nous هنا في الجزائر c'est la braderie. Braderie، la foire في وهران، ويديروها فيها ال centre تاع فيها sport و un complexe sportif فما، اي غير فما فوق الحمري مقابل الحبس تاع وهران. في قصر الرياضات. هذا قصر الرياضات، قصر الرياضات. J'ai géré la situation comme il fallait، نظمت الحالات très très bien، الدخول، الخروج، وقتاش يدخلوا السلعه، وقتاش يخرجوا السلعه، وقتاش الطوموبيلات ما كاش، ونظمت الحالة très très bien. ال maire والله ماني شافي عليه، mais ما نعرف يسموه الصغير، je me rappelle à l'époque. هذاك ال maire جبته، pourtant عارفين ما نعرف انا، ما قال لي ما نعرفه ما والو. راح قبض ال commissaire central هذاك وين شفا، يقول له بوبكر الله يرحمه، بوبكر، بوبكر الله يرحمه، قال له اسمع، هذا ما تردوش ل Saint-Eugène، هذا خليه لنا هنا في الحمري. لماذا؟ Parce que عندنا هذا قصر المعارض وعندنا ستاد زبانه، ستاد زبانه غير فما فوق الحمري، هذا نستحقوه في les stades. اما فما زدنا دخلت les stades في وهران. الماتش اللي نشفى عليه كانت مديوني في وهران، ماشي الان السيا. كانت مديوني هي اللي البالون. هي الصح، السيامو هي الصح في وهران. طاحت لي مقابله ما بين مديوني والنهد، حاجة سخونة سخونة سخونه، خاطر مديوني c'était une grande équipe والنهد الثاني كانت une grande équipe. كان l'arbitre اللي شافي عليه من كونستانتين، يسموه بن غزال، يعني شافي عليه بن غزال، حاله électrique، راه يصفر ويدير، mais هو ثاني الله يبارك مالابارة، هو ثاني الله يبارك. في la mi-temps قلت له ما تخاف حتى والو سي، la sécurité تاعك انا je l'assure، انت continue كيما راك، اما الامن تاعك انت انا ضامن فيه، ما كان والو، ما تخاف حتى والو. لكن في وهران في ذيك l'époque stade زبانك فيها tunnel من يدخلوا les joueurs وكل شيء، هذاك حتى ولا وقت واحد ذاك الوقت سموه le tunnel de la mort. سي كاين واحد الجزيري من نهد جمع النهد، dirigeant تاع النهد، قلت لك برص، تعرف شنو هو البرص؟ فيه مرض هذاك les taches blanches. هذوك منا نصيبهم مزيرينو. رحت سلكتو درتو معايا وقلت لهم حاوس الاخرين وكل شيء، j'ai assuré sa sécurité، والماتش كمل. وما نكذب ذاك نقول لك في ذاك الوقت انا شكون يربح ولا شكون يخسر، l'essentiel الماتش كمل، ما صرا والو، l'arbitre ما صرا له والو، والسيد هذاك ما صرا له والو. من فما انا حتى تجيني ثاني mutation، لازوني يرسلوه للالمان يتعلم، parce que la لازوني. محمد لازوني هو والسامعي وكاين واحد خمسة ولا ستة رسلوهم للالمان. انا رسلوا لي مع ثاني مع ناس اخرين، مع حباب ثاني collègues à moi، la protection civile، خاطر شماه كي la sûreté nationale كي جابت هذوك les fourgons فوكس فاغن الاولى حبت دير البوليس يكون secouriste en même temps. دروك باه au lieu que كي نجو نصيبو accident. انا درت stage مع الحماية المدنيه. ضربت فيها 6 اشهر في caserne خليفي، donc انا داروا لي spécialité sauvetage et déblaiement، ضربت فيها 3 اشهر في l'école نتاع برج البحري. Bon، من la protection civile دخلنا في الميدان تاع ولينا في 84، لحقت 84. 84 دخلت les stades. في les stades il y avait واحد الوقت هذو les jeunes مساكين كانوا مزيرينهم، اما ممنوع تدخل الاعلام، ممنوع تدخل الترمبيطه، ممنوع تدخل je sais pas moi tout ce qui est instrument musique، ممنوع ممنوع ما كلش ممنوع. دي انا كي بديت له ممنوع. انا نعرف les jeunes ولا يروحوا للطليان، يروحوا لفرنسا يشروا الاعلام، يشروا ب 300 400. وزيد نحن توعنا ولات parce que الاعلام تاع المولوديه يشبه الاعلام تاع الطليان، الاعلام تاع المولوديه. الالوان تاع الطليان. تاع الطليان يمنعوهم منهم. وانا bon يجيك un jeune يبكي: يا عمي احمد، عمي احمد، داولي الاعلام، اودي على دوك الاعلام، ارواح نروح علاه نحيتو له. قال لك الاعلام تاع الطليان، واش تعرف تاع الاعلام الطليان؟ واش دخل الاعلام الطليان؟ واش جابوا هذه المولوديه؟ هذه مولوديه راه شاريه ب 300 mille يا سيدي، اعلام تاع الطليان يلعب وانا هذا ندي لها 300 mille. ردوا له العلام تاعو. ولنا من فما بدينا خطره اخرى ما نقول. بدات العلاقة تاعك مع الجمهور. بدات المعالقات كي هكذاك. ثانيا هذيك la musique، بديك تجيبوا la musique ولا ما يخلوهمش يدخلوا للبندير، ما يخلوهمش الدربوكه، بدي يجيبوا حتى لواحد الوقت قلت لهم يرحم والديكم، اذا عندكم اوركاس جيبوه، كي تجيبوا الاوركاس انا ندخلوا باطل، ما تخلصش، انا نضمن، جيبوا لي الاوركاس انا ندخله. هكذا بديت في الحوار معاهم ولاو يحبونا. ثاني البوليسيه قبل نديرهم في الستاد لايمهم، attention يا صاحبي، شوفوا درك هذا الشعبي راه جا وشرى ال ticket تاعو، كي شراه جا باه يتنزه، تحرمه ليه تحرمه؟ لا تحرمه، خليه بغا يزقي خليه يزقي على روحه، بغا يشطح خليه يشطح على روحه، نحى تريكوها وخليش عندك فيه، نحى تريكو، نحى قمجها واش عندك فيه، خليه ينحي القمجه تاعو. لكن هو فهم البوليسيه، انا مادام ينحي القمجه ومادام ينحي تريكو هو باه يوري الاخرين باللي هو يعرف يسيبورتي خير منه، هو باللي supporter تاع الصح، هو راه يسيبورتي تاع الصح، خليه. ولكن حنا هو راه يسيبورتي تاع حنا منا على ساعتين ولا ويبرد هو روحه، هو يبرد هو يعيا وحنا رابحين. على هذا تغنوا في ماشي، خليهم يغنوا، خليهم le problème. هاكي بديت مع les équipes، سواء في 5 juillet ولا بولوغين ولا 20 اوت ولا القبة ولا زيوي ولا vraiment c'était هكذا بديت معهم. ما فما بدات. حتى الخمسة و حتى ال 88 5 اكتوبر بقيت هكذاك علاقتك مع الجمهور؟ كسبت علاقة d'abord 5 اكتوبر، لحقنا ل 5 اكتوبر. حتى ل 5 اكتوبر، كي لحقنا ل 5 اكتوبر، هي ما بداتش في 5 اكتوبر، هذه ما غلطوكمش ثاني، هي بدات le 4 اكتوبر. 4 اكتوبر، 4 اكتوبر حشيه في سوق الفلاح تاع بجراح، سوق الفلاح تاع بجراح. لكن حنا كان عندنا خبر باللي راهم يحوسوا يديروا grève. شكون شحال كان عندكم سمانه قبل ولا؟ كانت هكذاك semaine، 10 jours، 15 jours كان عندنا خبر باللي va y avoir une grève، خاطرش ما قبل la grève كان كل صباح نصيبوه في الحيطان مكتوبة بالاحمر هذاك بالصبيغه la liberté ولا كاع des slogans. وصلنا حتى هذه كل يوم، وصلنا حتى درنا équipe تاع peintres، كل صباح مساكين les voitures radio راهم يدوروا في les secteurs ويسينيالو وين كان الكتيبة تاع في الحيوط. احنا كنا نسموها des inscriptions subversives، c'est effectivement ضد الدوله، ضد الحكومه، inscriptions subversives. تسمع الطوموبيل l'affaire الفلانية تقول لك في Saint-Eugène كي نقولوها tel endroit inscription subversive، ولا l'affaire في البيار هذيك يسينيالوك، نرسلوا هذوك les équipes مساكين تاع les peintres يروحوا يظلوا يسبوا. et voilà لحقنا le 4 اكتوبر، 4 اكتوبر الحشيه vers 4 heures ولا تسمع la radio يعلموني يقولوا لي راه الحجرة تاكل في السوق الفلاح تاع بجاره. نرفد انا deux fourgons ونهك نروح لبجاره. effectivement كانت الحجرة تاكل، دخلنا حوزناهم، دخلوا البلاء وادو شايح هذيك، دخلناهم فما وراني قاعدين. لكن انا j'ai maintenu ma position فما، خاطر قلت انا دوك نروحوا دوك يولوا لنا. بقينا قاعدين فما، راني قاعد فما حتى الطرف تنسمع في la radio y a un regroupement في تريولي، un regroupement، un rassemblement في تريولي. تريولي كيفاه ندير انا دوك نسمح هنا، كون نسمح يرجعوا هنا. كانت مازالها نايضه في بيت جراح؟ لا لا سي دخلتهم ولكن ما نجمش نروح، خاطر كون نروح واش ها بلال ها بجاره، ها وادو شايح ها بجاره، donc ما نجمش نروح وربما يرجعوا وسوق الفلاح يحرقوا هنا ولا يديروا لنا حاجة. ما كناش عارفين بالضبط الحريقه كاع ما كانتش كاينه سيدي، ما كانش كاينه. la preuve قلت لك كان بوليس كي نديروا patrouille تاع بوليس صايت هذاك ال quartier كاع راه مأمن. لكن دروك الحالات الله غالب. باه نقول لك باه في باج هذه في التريولي نسمع قلت لك هاوين un groupement chef sûreté de ولاية الحاسد الله يرحمه يعيط، قلت له دين مازال ثاني في باجراح، ما نجمش نخرج من باجراح، كون نخرج يجوا ثاني attaquer سوق الفلاح. رسلوا ناس اخرين لكن بلا ما عاودوا، on avait pas d'effectif، هذا هو ال problème. كان العدد تاع la police قليل، كان قليل، كنا واش surtout كانوا les VR ولا la circulation ما كان، كنا قليل ما كان والو. هذوك الزوج بوليسيه اللي تسيبهم في الطريق يديروا في la circulation ولا les VR هذا ما كان كاين، ما كان عندنا والو. هذوك ما جاو يلحقوا هذاك. هذاك ال regroupement تاع تريولي بدا يتقدم. الحاميز عندنا فيه 4 unités كانوا عندهم، عندنا هذاك ما هذاك وين بدات الحاله. الحاميز بدينا زقا الحس هذو fait avancer une unité في باب الواد. هذوك جايين حتى تلاقاو عند Monoprix تاع باب الواد، boulevard colonel لطفي. بدات ال lacrymogène تخبط وبدات والحجرة تاكل، وفما c'est la première victime تاع brigadier de police مسكين، من الفوق من la terrasse طيشوا عليه un pot de fleurs، المخ نتاعو طرطق. هذه على 12 تاع الليل، je me rappelle، 12 تاع الليل. هذه le 4 ولا؟ هذه le 4 في الليل، dans la nuit du 4 au 5. انا شفته كي داوه مسكين، داوه. دخلت انا بعد، دخلت ورحت نشوف في باب الواد واش كاين. نسيب هذوك باب الواد معمره كواغط، كاش شركات ولا كاش ادارات ولا حاجه، كاع كواغط تاعهم تنحاو في الارض، طيشوهم في باب الواد. تقول يا ودي ماش الجزائر هذه، تقول ماش الجزائر هذه، ورانا هذا الصوالح كنا نشوفهم غير في الفيلم. لكن كي جات الواحد الزوج دخلوا لديارهم راحوا يرقدوا. كي راحوا يرقدوا الغدوه الصباح، صح حنا 5 اكتوبر عارفين باللي غادي c'est 5 اكتوبر اللي مع la grève هذه. هي شكون اللي حركها عمي احمد 5 اكتوبر؟ انت حسب اللي كانوا يكتبوا في الحيط. وشكون هم اللي كانوا؟ هما الباكس. الباكس نوضها، الباكس. الباكس نوضها. نعطيك هو الحزب الاشتراكي الشيوعي. هو الباكس الحزب الشيوعي. يقول له parti d'avant-garde socialiste، c'est le PACS، parti d'avant-garde socialiste. بكري كان عندنا parti communiste algérien، لكن توعنا قال ما نقولوش communiste، نحاولوا mot communiste، سماوه ال parti d'avant-garde socialiste. هذا هو ال problème. هذا هما في الحقيقة c'est des communistes، يحوسوا يديروا لنا toujours السياسة تاع الروس ونتاع هذوك les pays de l'Est. هما اللي كانوا ساهموا باش ناض 5 اكتوبر. هما اللي خداو، هما نوضوا، هما اللي نوضوا 5 اكتوبر، هما اللي نوضوا 5 اكتوبر. 5 اكتوبر انا الصباح انا علموني، قالوا لي attention هم معولين vont attaquer ال ministère de l'Intérieur. ال ministère de l'Intérieur كان في البولفار زيروت، وراه كاين دروك ال Conseil de la Nation، Conseil de la Nation، وكان فيه خديري. خديري c'était notre ancien directeur général، خديري ولا ministre de l'Intérieur. Donc attention قال لهم ils vont l'attaquer. الصباح انا ديت العوان تاعي ورحت حطيتهم كي هكذا. effectivement حتى نشوف vers 8 ولا un groupe جاي، un groupe جاي. لكن كي شافوني بعض راكم عرفوني في الاستاد، عرفوني في الاستاد. كي شافوني جاي، كانوا انا في التروطوار هذاك، كي شافوني وقفت انا في وسط الطريق، هما راحوا التروطوار الاخر، راحوا التروطوار اللي الطريق تاع البحر هذاك، الطريق تاع البحر، وزادوا فيه. لانسيت انا قلت اودي le groupe effectivement في جاز، لكن راه جاي ساحة الشهداء رايح، راه رايح. يعلموني يقولوا لي attention il faut vous rendre immédiatement le septième، on attaque، attaquons septième. نرفد دوك العوان ونجي فايت. في الجولف؟ لا لا، ال septième في بلكور. في بلكور. بلكور جولف c'était ال 15 نقولوا، mais في بلكور c'était le septième. نرفد دوك العوان تاعي ونجو فايتين بلا sirène بكل، انا بالجولف و les fourgons موراي يتبعوا فيا. فوت نوصل في la place de Chamaneuve، place du 1er mai، نشوف النار شاعله في ال ministère de la Jeunesse et des Sports، شاعلينو. ما نجمش نحبس، او راه ال septième راه en danger. سينياليت في الراديو انا attention y a ال ministère de la Jeunesse et des Sports راه en flammes. وزدت فيه نوصل لباكور place du 11 ديسمبر نحبسو. انا حبست وتجي حجر، كانوا يقايسوا، تجي حجر طرف وتعطيني pare-brise، كانت ال pare-brise. احبطت انا حبطت وقال عمي احمد، وقلت له عمي احمد تقابلوني، تستقبل، هذا هو الاستقبال، تستقبلوني بالحجره؟ وش حبس حبس حبس. حبسوا حبسوا. رحت لهم قدمت واش كاين، قلت البوليسي تاع انتم ما تحبطوش، ريحوا تم ما تحبطوش. رحت لهم واش كاين، خير ان شاء الله، واش كاين؟ قول هذه la manifestation علاه، قولوا لي واش كاين، انا عندي la radio، الدولة كاع راهي تحاول تسمع واش كاين، قولوا لي وذاك نهضر ذوك يسمعوا يقولوا ياخذوا الاحتياطات ولا ياخذوا الاجراءات. ما عرفوا ما يقولوا، ما كان حتى والو، واحد ما على بالو علاش ما كان حتى والو، غير ذاك كانوا ذاك الزقا. ولكن صاي حبسوا، وصلت تما حبسوا قعدوا حتى نشوف، هاني قاعد نهضر معاهم حتى نشوف الدخان يخرج لي من ال Monoprix تاع بالكور. ياخذ ال Monoprix تاع بلكور. اسمع سي، حرقتوا، راكم تحرقوا في ال Monoprix تاع بلكور. هذا ال Monoprix شكون يجي؟ شكون يجي؟ شكون يجي هنا ال Monoprix؟ ياك انتم بصح ماكمش ولاد بلكور. كونكم ولاد بلكور ما تشعلوش ال Monoprix تاعكم. وهذو الناس اللي مساكنين فوقكم ماهمش ولاد بلكور؟ ها هو بلكور راهي هنا. قال لك صح عمي احمد، احنا نطفوا، احنا قلت لهم لا لا، ما تطفوا والو، دروك انا ندبر راسي. عيط les pompiers، les pompiers قال لك وين نجو؟ رانا غارقين، ما عندنا مين نفوتوا، ما عندنا ثاني. les pompiers ما كانوش بزاف مساكين، ما وين غارقين. Bon، كي شفت الحالة هكذاك، هذوك الاولاد قالوا يا عمي احمد خلي احنا نطفوها، طفوها. هذوك السكان قلت لهم يرحم والديكم، اللي عندوش tuyau، اللي عندوش بيدون، اللي عندوش، احبطوا باه نطفوا، بغيتو حتى يشوكم ولا تيشوا. هذوك الذراري قالوا له عمي احمد، وهذو les bouches d'incendie، هذوك النجده اللي زعما دايرين في الطريقة محموره حموره، هذوك اللي يطفوا بهم. اللي بيه كاش حاجة بينها يديروا، يرزقوا التيوت ويطفوا النار. هم عطوا لوالديهم كسروهم، يلا l'essentiel نطفوها يا سيدي، نسلكوا الناس، نسلكوا هذا الناس باه ما يموتوش، باه ما يتشوطوش يا سيدي. اعطينا لوالديهم، عطاو لوالديهم وطفيناهم وبقينا مجمعين. عشينا من النار اللي كانت شاعله والهم، هما يهضروا ونهضروا، ال CRB، المولوديه، ما كان حتى والو، كاع الهضرة ما كان والو. دخلنا مولوديه، CRB، والو. اني قاعد كذا حتى الطرف يعيطوا لي، يقول لي attention، y a le commissariat central qui est attaqué. كاين واحد الله يرحمه، y a pas longtemps مات، نسموه حنا sergent غارسيا، هو brigadier ولا ذاك الوقت كان AOP برك، كان agent برك. مسكين، الله يذكره بالخير والله يرحمه، درك مات، مات، قلت لك مات عام الاول sergent غارسيا. خاطر جابوا تراكتور سي، جابوا تراكتور باه يدخلوا للسنترال. هذاك sergent غارسيا كان يدور فما هو من la circulation، صوت على هذاك تاع التراكتور، صوت على التراكتور وحبس التراكتور وسلكت الحاله. لا باه نقول لك، bon ولاو يغلبونا، c'est une tactique، une technique، une tactique اللي حنا ما كانش عندنا. نقول، نعاود نقول، ما كانش عندنا les effectifs باه نكونوا جوا. وهما واش يديروا لنا؟ Attaquer ال commissariat في بوزريعه، فرر ندو ال fourgon طلعوا بوزريعه، تسمع يقول لك راهي في حي البدر، تروح حي البدر، راك في حي البدر، يقول لك راه في بير خادم. رايحين هذا الجري الجري، والله ما سمع، ما غلبونا بهذاك الشيء. ما كانوا هما اكثر منكم وانتم ما كانش عندكم les moyens، ما كان l'effectif، ما كانش. في ذاك الوقت l'effectif ما كاش. عمي احمد، من بعد تطورت. استنى غير هذه مليحه، خاطر شماها كي جات لما من بعد il a fallu الحاج صدوق في الليل، انا وليت قبض السنترال، نعس على ال centrale parce que ال centrale عندنا فيه les armes، donc la sécurité تاع السنترال، نضلوا فما، باتوا فما، نضلوا فما. واحد الليلة حتى جا خارج الحاج صدوق قبل 10 le 8 ولا جا خارج، قال لي نتهلو نتهلو، رانا معيطوا لي من الفوق القيادة في la présidence. La présidence عرفتها بالعربي بالخير، عربي بالخير الله يرحمه. راح له انت ثاني اشرح لهم الحالة يا صاحبي، ما طقناش، اشرح لهم الحاله. راح كي جا راجع قال لي ان شاء الله زيدوا شدوا نهار ولا زوج، l'armée غادي تتدخل. Effectivement، le 10 octobre les chars نحطوا واحد اللي حذانا الكارفور تاع لاغا وين كان موريتانيا، نحطوا واحد اللي هي الطاقاره عند la Grande Poste، نحطوا ال square، نحطوا كاع les chars. الحالة حبست، حبست خطره واحده. الشعب واش يدير؟ اللي كان يشوف شكون كانوا يسرقوا هذو les frigidaires، les couvertures، صبابط، خلاو الحوانت، خلاوهم ولاو يتليفونوا: اسمع la police، oui في الفلان، الطريق الفلاني، ال numéro فلاني، deuxième étage، troisième étage، هو اللي دا كاع les couvertures من Monoprix تاع X. هذاك اللي الاخر يقول لك تليفوني ارواح، هذاك هو اللي دا كاع les frigidaires. بداو بداو يبيعوا باش يرجعوا. لا لا لا، بداو يعاونوا ويخدموا وكل شيء. 5 اكتوبر، زيد نزيد، وصلنا حتى الجمعه. في الجمعة اصحاب الفيس. هذه انا في 5 اكتوبر 88. انا في 88 جمعه صلاو هذو اصحاب الفيس، صلاو في الجامع تاع قابول. عمي احمد في 88 كان مازال ما جاش الفيس وهذوك ما جاوش. مازال ما جاوش، مازال les islamistes. ذاك les islamistes كانوا باينين، les islamistes باه نقول لك الحركات اللي كتفسروا هذيك. لا لا لا، mais خطره خرجوا لها، ما خرجوا في 88 خرجوا لها. Alors la première marche اللي صرات لنا هي تاع الرابطه تاع رابطه الدعوة الاسلاميه. هذيك vraiment. هاني كان حاكمها احمد صحبي. الشيخ هذيك كي نقول لك فما تقول الاسلام، فما تسلم على الاسلام، حتى لما كنت مسلم تولي مسلم. داروا لنا marche، جاو l'APN فما قدام l'APN ناس شابين علماء لابسين الابيض، لابسين الريحة، الهم خير. كي قعدوا فما قدام l'APN تصيب ال carré تاع نساء لهيه وتصيب الرجال لهيه وناس علماء، وبداو يخطبوا كل شيء، كملوا الخطاب تاعهم وكملوا كل شيء. لكن كي راحوا والله العظيم اللي انت تقول قاعد تجيب كاع les éboueurs d'Alger، كومبانيه تاع نظافة جات ونظفت كل شيء. والله تحوس على mégot ما تصيبو، والله تحوس على journal ما تصيبو، والو، نظفوها très très bien. Par contre هذو اللي قلت لك صلاو في قابول وجاو اللي فما بالك يخطبوا عليهم. اللي صلاو في كابول في بلكور. بلكور إيه. هادو شكون هم؟ هادو هما تاع الفيس. الفيس كان ما كانش سما وعاد، مازال ما عطاوش الاسمية، ولا كانوا يخدموا سريه. سريه، كانوا يخدموا من تحت لتحت. كيف كانوا يخدموا من تحت لتحت؟ الا تشفاو راكم كاع ولاد العاصمه، الا تشفاو واحد الوقت هذا عباس مدني وكاع la clique تاعو هاشمي السحنوني والجماعة صلاو لنا في la faculté centrale. في la faculté centrale زعما بداو خاطر بداتنا كاع في الجوامع كي صلاو فما هضروا لهم فيها عباس مدني، فيها هذا علي بالحاج، فيها كاع ديك la clique، mais les principaux هذو هما زوج، هذو les principaux جايين حابطين من بلكور. انا عطاوني امر، attention ما تخليهمش يفوتوا البولفار عميروش، خاطر كون يفوتوا البولفار عميروش حنا نحافظوا على السنترال تاعنا، فيه سلاح، خايفين على السلاح تاعنا. دورتهم boulevard la rue Charras من الفوق جاو، لكن la consigne اللي كانوا عاطينها لهم في الجامع قالوا لازم ننظفوا الجزائر، طرق شوارع تاع الجزائر، خنزت الجزائر من 4 اكتوبر حتى 10 او 11 اكتوبر، ما نعرف هذيك la date، la 10 دخلت l'armée، يقول 11 ولا 12 ولا مش عارف. الجزائر خنزت، قال لك ننظفوا الجزائر. Effectivement العبايات بويض قماش بويض وكل وال كيسموا هذيك، وبداو ينقوا، لا بداو ينقوا الصح تاع ربي، بداو ينقوا. لكن قلت لك فاتوا رايحين كي وصلوا تجي قدام la direction، كي قدام la direction صرات حاجة، صرات بالفرنسيس يقولوا une détonation. كي تقولها بالعربية انت طلقه نارية، طلقه، ما تقولش طلقه ماهيش نارية، طلقه une détonation. لكن هذيك la détonation est-ce que واحد تيرا من هذاك ال groupe، est-ce que من برا لهذاك ال groupe تيرا، est-ce que محيرقه، ما عرفوهاش كاع واش هي. هذيك كي وصلوا قدام la DGSN، كي وصلوا قدام la DGSN هذيك la détonation وقعت panique، حتى اللي كانوا عساسين على la DGSN ثاني ما يخلاش، الا دخلوا la DGSN خلات الجزائر. بل اللي كانوا عساسين و la panique وقعت، المخلوق صبعه بلا كان في la gâchette، راحت la rafale، هي كاين des morts، ما فيها لا هضره، فيها des morts. من هذيك الكلمة اللي سامحونا باب الواد الشهداء. من بعد الطلقة هذيك، من ذيك الطلقة وهذوك الموتى اللي بانت لنا هذه باب الواد الشهداء. في الصطاد كي نروحوا اي شيء باب الواد الشهداء. هي الناس بزاف ما على بالهمش، ما على بالهمش والو والله يعني. للان يكذب اللي يقول واش صرا، يكذب يقول لا يعرف بلي تيراو ولا من الداخل ولا من برا ولا محرقة ولا حاجة ولا شاطمه ولا ما نعرف. بعد هي كي صارت ديك الطلقة الناس عاد تقول باب الواد الشهداء، هذيك هي باب الواد الشهداء. بعد ولات تمشي في les stades، ولات تمشي في les stades surtout بولوغين كي ندخلوا l'USMA ولا المولوديه باب الواد الشهداء، هذو les deux équipes، باب الواد الشهداء باب الواد الشهداء. يطيح لي واحد الماتش في بولوغين بعد، je me rappelle c'était l'USMA ومع غيليزان، دخلنا les joueurs، دخلنا les équipes، دخلنا الشعب وكل شيء. الماتش يشوف l'arbitre خايف، بن طلعه راح l'arbitre قال له اللي دير دقيقة صمت. L'arbitre خاف. على الموتى تاع هو voilà، mais l'arbitre خاف مسكين. جاني انا قصدت l'arbitre، رحت قلت له واش كاين؟ قال لي راه يقول لي دير لي دقيقة الصمت. بن طلعه على تشفى عليه، كان جول تاع l'USMA. تاع l'USMA. جاي يجري، شافني جاي يجري، قال لي يا عم احمد دقيقه، واش يدير دقيقة ولا نص دقيقه، ولا حتى الحالة راهي électrique، راك تسمع باب الواد شو هذا، باب الواد شو هذا، شوف كي تفاهم انت وياه. ماشي تقول. سلك لنا الحاله، يدير هذه الدقيقة وال problème réglé، وخلينا نلعبوا، وخلي الاخرين هم في ال tribune تاعهم يقولوا باب الواد خير من لا يدخلوا علينا كاع. قلت له l'arbitre واش الساعه، الوقت انت ساعتك هي الصح، تنجم دير 30 secondes، تنجم دير 40 secondes، كاسي 20 secondes، l'essentiel قدام كاع الشعب راهي ساحتك قدامك تصفر يا تعطي coup d'envoi وال problème réglé. هذه ما بدات، هذا le problème تاع 5 اكتوبر كاع. عمي احمد، باش نبقاو في هذاك، من بعد جات مرحلة الاحزاب ولات مرحلة الاحزاب، بس استنى استنى استنى، انا في 5 اكتوبر، انا غير في 5 اكتوبر. الشاذلي خطب، حبست الحاله، حبست الحالة في هذيك ضربه تاع 5، حبست الحالة وقال دروك نديرو، ما قالش هو parti politique، قال نديرو les associations politiques، les associations. الناس فما قالوا كل واحد جيب 15 معاك، 15 عبد، وروح déclarer la ولاية ويعطوك l'agrément. قالت الناس كاع agrément. وفي نهار صبحنا ب 66 حزب، 66 حزب، 65 ضد الدوله، FLN وحده. 65 ضد ال FLN. FLN بقى وحده، ال 65 الاخرين كل ضد الدولة وضد ال FLN. ال FLN هي في الحقيقه في ذاك الوقت ثاني ال FLN ضيع، ماشي نقول ما ضيع، ما في هضره، تتشوف الناس، انا قلت لك ما صابوا وين يرقدوا، ما صابوا ما ياكلوا، raison pour laquelle ولا يضربك. كيف الناس انتقمت من ال FLN اللي ما قدم لها والو. انتقمت الناس، تضربك كيف ويرقدوا برا، ويضل تسيب ديك تجي طريق البحر، طريق البحر في باب الواد تصيبهم مسمى قاعدين قاصور، يظلوا في قاصور. فما بدات الشيره تخبط، بدات لا لا مساكين. هذا هو ال problème. Par contre ولاد الناس، شخصيات ولاد هذيك الطوموبيلات هذيك الفخمه، الطوموبيل ذاك المرسيدس، ال BMW، الطوموبيلات غير ديك تاع الحياة كبار، شوية شوية ضرتهم باش سما ولات فيه فوارق، كاين الشعب معدوم معدوم والو جماعة عايشه. يا الشعب راه وينه، يا ولاد المسؤولين. باينين ولاد المسؤولين عايشين رفاهيه. السيد ما يستعرفش حنا بوليسي، ما يستعرفوش بينا، يفوت لك sens interdit، يفوت لك 200 à l'heure، يفوت لك 120 à l'heure، ما يحير حتى في واحد، parce que عاد تاكل على باباه. ها ال problème وين وقع، وين شوية الشقاق وقع في الشعب. La preuve كي داروا هذو الاحزاب وصرالنا اللي صرالنا، وصرالنا 5 اكتوبر. قلت لك انا الغاولي قالوا ترك في وسط الشعب، قلنا يرحم والديك هذا الناس واش كاين. وشكون اللي لغى لك، اللي اتصل بك انت؟ الله يرحمه. العربي بالخير. العربي بالخير. الله يرحمه. قال لي غير اعطينا النظرية تاعك، قول واش كاين. قلت نقول لك واش كاين، ثم راكم قلتوا هذو الاحزاب وهذا الشعب. انا قلت لك، قلت له انا رحت وشفت وانا نظل معاهم ونظل في وسطهم. يا صاحبي الفقر قتلهم، ما صابون يرقدوا، ما صابون يقعدوا، قتلهم ال chômage. حبوا الزواج، زواج حبت الا بنت حاول تزوج ولا الولد حب يزوج، ولكن ما صابوش كيف يتزوجوا. هذا مكان، اعطوني سكنه، اعطوني خدمة باه نزوج. حاجة اخرى شوف، سموها monarchie، سموها royauté، سموها ديكتاتور، سموها امارات، سموها واش تحبوا، ça c'est votre problème. ما عندهم ما يحيروش فيكم، خلاص اعطوهم هذا واش، سكنوهم، خدموهم، والشيء الاخر ديروا واش حبيتوا. ها واش طالبين، ما كان حتى والو. هذا ال problème هذا هو تاع. واش قال لك العربي بالخير les conseils؟ Bon انا كلمتي لا كلمه. انت شحال كنتوا واحد في الاجتماع؟ كنت انت وحدك ولا كان معك؟ لا، الغالي convoquاني يا سيدي. وشكون اللي كانوا معاكم في؟ وانا ال secrétaire هو دخلني البيرو نتاعو، البيرو تاعو انا وياه tête à tête وهضرنا، قلت كلمتي، فاتت ولا ما فاتتش الله غالب. لكن الاحزاب على برا بداو غير المسيرات، بداونا كثرنا المسيرات كثر. كل يوم مسيره، كل يوم هم. الله غالب. Moi j'ai بكل صراحة la conscience تاعي tranquille. Moi j'ai dit, j'ai informé، حبينا ولا، moi j'ai informé le pouvoir. Je ne cherche pas comme j'ai informé le pouvoir ou dit voilà la situation. صرات من بعد ولاو الاحزاب وكذا، من بعد هي وقتاش بدات الاحداث بزاف؟ هي بعد الانتخابات تاع 91. هاني قلت لك في ال vote هذا justement، انا جاي هذا ال vote الصباح. انا bon انا كنت داير dispositif تاعي، كل les écoles، في les écoles، في الطرقان، في les réserves، قدام les commissariats ولا في les coins وين، باه نكونوا محضرين رواحنا كاش حاجة. على الصباح خلاص جيت درت ضرب الدوره، mais خرجت ندير contrôle. طلعت بغيت نبدا بباب الواد، راك شايف l'hôtel اوراسي، كاين فما في l'avenue مليكة قايد كاين مسيد في l'avenue مليكة قايد. بديت بعد ما فما من l'hôtel اوراسي، حدا l'hôtel اوراسي، السلام عليكم، السلام عليكم، وانا نصيب غير الاخوه: votez 6، votez 6، votez 6، تروح للجنه، votez 6. قهوه، حليب، كرواسون، حلويات، عمروهم الناس، نسا مساكين: 6، 6، كي داير 6، ويعطوهم الورقة تاع 6. هي وين وصلت؟ قعدت نشوف ورا كاش ما اصحاب ال FLN، كاش ما كان، كاش ما ال FFS، كاش ما كان، parce que ذاك الوقت هذو هما les partis: ال FLN، ال FFS، le RCD et le FIS، هذو هما اللي كانوا في ال vote. Il n'y avait que les représentants du FIS. الى نساء نساء ولا رجال رجال. انا ما فما زدت la rue تازايرت، دخلت ثاني la تازايرت، le même scénario. سنة ثم عرفت باللي الفيس راح يديها؟ لا لا، خير ما فما براكيت ودخلت لل cinquième، هوت لل cinquième، شوفوا يرحم والديكم، انا ما نعي روحي، ما نظل ندور. le FIS عديها، ما كان لا FLN ولا حزب اخر، le FIS راه partout. كونكم هانيين، خلونا دوك رانا tranquilles، عارفين كي غادي تكمل. Effectivement الحشيه داها كاع الفيس، كاع الفيس داها، ما لا هضرنا كلام. إيه، ما فما اللي داروا كاع les maires، les députés، كلشي. في ضربة les députés، نعطيك les députés، عندي صلاة الجمعة، عندي جمعة في باب الواد في السنة، وعندي الجمعة الأخرى بن باديس في القبة. راك شايف التلفزيون تاعكم مكة كي يبدو يطوفوا؟ هكذاك احنا ولد صرالي في الجامع تاع بن باديس ولا جامع السنة، يجوا من كل بلاد، من كل بلاد يا رب الكريم، parce que انا نطلق البوليسي تاعي relever l'immatriculation تاع les cars. كاع les ولايات، من تلمسان، من ورقله، من سعيده، من خنشله، من je sais pas، كاع les ولايات فما. يا رب الكريم، هو هذو وصلت حتى رحت نحوس على وصل وراه علي بالحاج. علي، هذا مكان. لكن شوف شحال من مدينة يقطعوها، شوف شحال من مدينة يفوتوا عليها، كاين ال moquette، كاين les tapis، كي جوا مع الله يبارك، ويجيني انا في بال انت في ذيك الوقت كنت تخاف ولا ما تخافش؟ والله ما نخاف. ما كنتش تخاف؟ لا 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 لا، الحمد لله يا ربي يا سيدي، puisque mais انا وليت نهضر معاهم. لا لا، هسنا والله غير هذه نقولها لك سي توفيق، صحاب الفيس، bon le problème ثاني faut le voir dans la réalité. انا الاوامر اللي جوني يقول لك attention، ما يليقش يصلوا في الطريق والو، force doit rester à la loi، ما كاش الطريق ما يقعدوش فيها. وهما يجوني، قلت لك تجي 30,000، 40,000، ما نعرف كاع حساب ال train يجيب les cars، يجيبوا les véhicules يجيبوا. انا هذوك نقتلهم انا ولا كيف؟ Parce que اللي يعطيني الاوامر او ما يجيش. انا ال commissaire، انا ال préfet، انا ال ministre، انا كلشي، انا اللي فما، انا فما. لكن الحمد لله يا ربي المعانقات. كنت تلاقى انت مع الحاج عباس مدني؟ اصحاب الفيس وليت نعرفهم بالواحد، جيبها لك من عباس مع مدني، اللي بالحاج بوخم مخم قمازي، هو اللي كان maire تاع حاكم الجزائر العاصمه. اودي ال matériel اللي جابه هذاك قمازي ما كانش عند la police سي، la radio، يمشوا قدامنا هكذا ب la radio يهضروا. حنا ما كانش les moyens عندهم اكثر من la police. كانت عندهم les moyens، انا نقول لك les radios اللي كانوا عندهم ما عندناش حنا يا سيدي، وكانوا دايرين station radio في la mairie، la mairie كبيرة اللي راهي APN دروك، station فما ويهضروا مع بعضهم بعض سيدي. لا لا، حاجة كبيرة كبيرة كبيره. كنت تلاقى مع تلاقى مع اصحاب الفيس. مع عباس مدني هذاك؟ كنت عباس مدني كنت نجيب لك صورته. لا، هذو d'abord في الجوامع. الجوامع نروح لهذوك les organisateurs، موش عباس مديني، موش اللي بحال هذوك يجوا يصلوا دوك واخر هذاك تسمى ال ministre راجع. نروح لهذوك les organisateurs، الى في باب الواد تاع السنة والى في بالقبه، نتلاقى معهم. قال اسمع سي، الطريق خلوا لي الطريق، انا البوليسي تاعي يوقف في الطريق، خلي la circulation تمشي وراهم ما يتكلفوا ب la circulation، لكن حاجة نديرها معكم، كي يقول الله اكبر، كي يسمع الاذان يقول الله اكبر، انا نجبد البوليسيه تاعي، تصلوا ديك 10 دقائق تاعكم و après تحلوا تفتحوا الطريق. هاكي كنت ندير معاهم سواء في باب الواد والا في القبه. لكن mais خطراش الخاطر تاعك يضرك. كاين اللي الناس اللي نعرفوهم، يا الرب الكريم نعرفوهم، يجي كي يجوا كي يشوفوك، انا نبقى في الكارفور، الى في القبة نقعد عند الكارفور تاع القبة ولا poste، انا نقعد ثما، ولا في عند جامع السنة راني في la rue تازايرت ولا عسكري حسن، عسكري ثم راني واقف نشوف الناس نعرفوهم، الناس جايين يصلوا معاهم، يصلوا معاهم وهما كيصلوا يا صاحبي déjà على 9 déjà الطريق تعمر لك، déjà على 9 ال quartier راه عمر، راه قاشي كبير. يجوا قلت لك قطع شو بلاد شحال يقطعوا من بلاد، ويجي يخلي الموكات، يخلي les tapis، يخلي ويجي يقعد لك في الطريق اسيه. وكي يكملوا الصلاه، شوف الصلاة تبدا على 12، يبدو من كما يقولوا الاذان الاول والاذان الزوج وكل شيء، وتبدا الخطبة يصلوا. لكن الصلاة وين يكملوا الصلاة و surtout كي يبدوا الدعاء هذيك يرفدوا ليديهم، شوف داك سبوتنيك اللي رسلته الروس للقمر، هكذاك رافدين ليديهم وشخصيات اللي تاوت ام رافدين ليديهم، وهم الله يجيبها فيهم، الله يجيبها في ولادهم، الله يجيبها في نساهم، الله يجيبها في عرايسهم، الله يجيبها ذيك، الله يجيبها. فداخل تبقى مستعجب. تكمل كي يعاود الاذان تاع العصر، كي يطلع اذان العصر عاد كملت الجمعة، صلاة الجمعة هذيك صلاة الجمعة كملت. ونهار اللي que ce soit باب الواد والى القبة. عم احمد انت ونهار اللي بغاو، لا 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 لا، نهار اللي بغاو يديروها لي داروها لي، كي نقول داروها لي داروها لي في ال vote واحد الجمعة، في ال vote اللي ربحوا فيه محمدي السعيد، خاطر كان زوج محمدي السعيد كولونيل، وكان محمد السعيد تاع الفيس. هذاك محمد تاع السعيد يصلي بهم في الجامع تاع القبة، في غاشي كبير، جاو كبير parce que كانوا ربحوا في ال vote، كانوا ربحوا. انا موالف حتى 9 نروح ولا نروح حتى التليفون راديو خف، عمي احمد الحالة راهي القبة راهي ماهيش مليحة، الحبة روح. ورحت غير انا وصلت هما عمي احمد راد مريض ديناها، عمي احمد ديناها، عمي احمد 80 تسمى يعطيك les résultats، ميديا 80%، جلفه 95%، لاغواط 75% مثلا، ال pourcentage يعطوك les pourcentages. راد ماري انا حتى وصل يقول عمي احمد وجد العباية، وجد العباية tellement زعما وليت نهضر معاهم، وجد العباية commissaire بالعبايه، وجد العباية صاي خلاص. في الخطبة، الخطبة ناض هذاك محمد السعيد وين قال لهم غادا، je me rappelle انا ما نهضرش العربية مليح، غادا نعلن على الدولة الاسلامية، غادا اني نعلن على الدولة الاسلامية. وقال هذوك النواب اللي ربحوا قال لهم من ضروك تبدلوا الثياب تاعكم وتغيروا الثياب، تغيروا الاكل تاعكم، تغيروا الاكل تاعكم وتغيروا الثياب تاعكم. انا كانت الناس من الفوق راهم يطلبوا فيا واش الحال، يا ودي يقولوا الحالة واش نقول، حاله ما تعجبش، قول واش كاين، يا ودي ما نجمش نقولها لك اسيدي، ما نجمش نقولها لكم، حاله ما تعجبش. انت من تليفوني oui mais ما نقولها مش en fin de compte زيروني. خرجت رحت لل commissariat قلت له ها واش راه يقول لهم، قال لهم غادا نعلن الدولة الاسلامية ويطلب من النواب هذو يبدلوا يغيروا الثياب نتاعهم والاكل نتاعهم والصورة نتاعهم وكل شيء. ما كعب الواجب اللي واجبوني به مزيان ما داوليش في الحبس. ايه واجبوني ما كاش. عمي احمد من الاحزاب الكل اللي كانوا، شكون اللي كان قريب لعمي احمد يقصر معاك يضحك معاك، شكون اللي كان قريب لك؟ لا نهضر معاهم بما فيهم الفيس. عندهم لا كاين اللي يسعفني ولا كي نوصل مثلا مسيره. تاع الشيخ نحناح الله يرحمه. Vraiment نحناح وين كي نوصلوا قال عندك l'autorisation؟ ما عنديش. قال هذه المسيرة ما كاش، نهضروا ويحبسوا ونحبسوا الحاله، نحبسوا الحاله. وعنده les jeunes ثاني تاع حماس، les jeunes تاع حماس مثقفين كاع، قاريين كاع، des universitaires كاع، vraiment حاجة مليحه. فهذوك ثاني يدوروا بيا ونهضر معاهم، وقال منا ها الاحزاب لا يصلحوا، ها الدولة واش تقول، وها نتفاهموا، surtout كي يديروا regroupement في la salle حرشه ولا حاجه. داروا لنا des regroupements في la salle حرشه، نهضروا معاهم. عم احمد، في المسيرات وكلش، بعد الغاء الانتخابات تاع البرلمانية تاع 92، الصراع السياسي المدني، انت هو اللي كنت في الساحة اول ماي ثماك لما كانت اول ماي، اول ماي فما داروا تاعهم، فما ال PC تاعهم، فما جابوا التليفون تاع la mairie تاع سيدي محمد، راك شفته كان في la rue بلوزداد. جابوا التليفون فما وحطوه فوق ديك la passerelle، وفما ولا ال PC نتاعهم، ما فما ولا ال PC نتاعهم، وهما راهم قاعدين فما. لكن عندنا كان شي شعب اللي مسك مسمى، d'un côté نقولوا عندنا شعب قاري وواعي وكل شيء، ولكن ما كان والو. les affairistes affairistes بقاو affairistes. هذوك الدراري الصغار تاع الشامانة وتاع باكور، هذو اللي زعما surtout عباس مدني، راك في certains discours تاعو يقولوا ما كاش les impôts، ما كاش، نحي les impôts، نحي ذيك، حسبوا بالصح او يجيبوا ب les fourgons، هذا fourgon تاع gâteau، surtout وقت الحشا، وقت الحشا هذو les fourgons تسيبهم غير les fourgons، هذا fourgon جاي والاخر رايح، هذا fourgon جاي جيب الماكل اللي ما كلاوهاش في حياتهم، هذا متوم، هذا اللحم، هذا الطعام، هذا الشوربه، هذه اللي ما كلاوهاش في حياتهم مساكين، يشوفوا ما ياكلوا. واش يديروا لنا؟ يصلوا لنا، راهم ils se regroupent، يتلايموا، يصلوا لنا العصر، العصر فما في شمانه، ومن بعد يقول لهم استعدوا المسيرة ونروحوا la rue حاسبه بن بوعلي، ونروحوا واسمها زيروت، ونروحوا ساحة الشهداء. في ساحة الشهداء علي بالحاج يخطب عليهم: ما تخافوش، وغدوه ما يدونا الحبس انا نصلي بكم. وانا يخطب لهم ويصلوا المغرب، المغرب ويجوا راجعين ثاني للشمانر. سميناها الصافا والمروه، كي نروحوا الصافا، كي نجوا راجعين المروه. وانا انتهت، انا معاهم باش انت تمشي معاهم؟ كنت انا معاهم. نمشي معاهم. لماذا؟ باه الطريق نغلق الطريق، ربما جي طوموبيل تدخل فيهم، نقطع la circulation، je dévie la circulation هذه، on sécurise la marche، on la sécurise، خاطرش كون غدوه واحد يبغي يدخل فيهم ولا يقيس بومبا ولا يقيس حاجة ولا grenade ولا حاجه، يقولوا الدولة دارتها. انت ثم كانت مهمتك هو تامين هاد الناس ولا باش تعرف شنو يدير ولا محاصرتهم؟ لا، انا خطرتين. اولا نامن المسيره، ما خاطرش ما ربما تدخل فيهم طوموبيل او يدير شي واحد كاش ما يقاس ب grenade ولا بومبا ولا حاجه، وغدوه يدوروها للدوله. donc انا نامن المسلك. مثلا انا نعرف راني حين ساحة الشهداء، نامن المسلك، وما فما وانا بالراديو: ها رانا في المضرب الفلاني، رانا في المضرب الفلاني، couper la circulation، dévier la circulation. نهضر مع الوحدات تاعنا اللي راهم في المعمر باه la circulation ما تدخلش فينا. هذه هذا من جانب الامن، من جانب الامن. لكن نعرف ثاني واش راهم رايحين، مقصودهم، يعني نتبع مقصودهم واش هو. هذه نعرف واش كاين وراهم رايحين وواش راهم يقولوا، وانا نوطي كاع واش راهم يقولوا واش. انت عمي احمد، ذاك الوقت كنت تتوقع باللي حتى تتغير هذيك الاعتصامات تولي الى مواجهات؟ كنت تتوقعها ولا ما كنتش تتوقعها؟ اذا كان واحد النهار حتى على 3 نسمع في هذاك اللي طالع فوق la passerelle ويقول لهم استعدوا للمسيره. في المسيره هذه الاخرى كان حاضر عباس مدني ولا بالحاج ولا ما كانش حاضر؟ وهذا الحاج صدوق c'est un véritable chef. سي الحاج صدوق راه مايل لل FIS، صاب روحو والو، لا poste لا والو. الحاج صدوق اللي كان يحكم في الجزائر وكان كي يهدر الارض ترعرع، عشا صاب روحو داير boulangerie. قبض الافرجي، ما تيراش على عباس مدني، تيرا في الارض برك. لو ماشي l'armée افغانستان راهي هنا. سي كلمة برك قالها لهم: انصرفوا. ما عرفت لا الارض بلعتهم ولا السماء ارفعهم. والو، ما بقى والو. شوف في الاسلاميين ما كان حتى يغلطك sauf نحناح. اي حزب pour être agréé لازم يستعرف ب la constitution، يستعرف بالدستور. والله كل يوم هنا، كل يوم يليق نسني تيليغرام، اليوم ماتونا زوج، اليوم ماتونا ثلاثه، اليوم ماتونا اربعه. اليوم الشعب ما يبغي كي يسمع ميت كانه يجي فرحه، كانه بوليس مات ويجي فرحه. ها تلفون الصلاة يا سيدي، كل شيء حرموا كل شيء سيدي. وصلنا السبيطار وتطرطق الحاله، طرطقت ال commissariat central. صار ربي يغفر لهم هذو محال، بكل صراحه، الى ربي يغفر لهم محال، محال، حبوا ولا يكرهوا. تتذبح خوك، تذبح عبد، دجاجه الواحد ما ينجمش يذبحها، وانت يعني انت تقبض عبد وتذبحه يا صاحبي.